بدهم يشاركوك الفرحة. وقت اللي بيكون بك شيء بيختفوا. مريض تعبان مثلك حدا بيختفوا. انه ايه انا عملت الواجب، دقيت تليفون، hi كيفك انت منيحة؟ اه ايه okay الله يرحمها يلا bye. عرفتوا؟ بعدين اختفى. هون كلهم قطع عليهم، انفتح عليهم سيفون، خلص bye، ما I can't. ما انا عندي بحياتي كم رفيق بنعدوا على اصابع اليد، وبطلت عندي هال لا لازم اشوفهم كل يوم واهتم فيهم كل يوم وكذا. خلص انه okay انتوا رفقه بعرفكم تعرفوني، I love you, you love me, okay cool. بس الحدا